كيفكن صبايا؟ راح نسوي اليوم قطايف نوعين. بيلزمني 4 كاسات طحين، ظرف فانيلا، رشة ملح، معلقة سكر، معلقة خميرة طبعا كبيرة، وشوية يعني ربع معلقة بيكربونات الصوديوم، ومعلقتين نشا، نص كاسة سميد ناعم اللي هو سميد الفرخة أو طحين الفرخة، يعني سميد كتير ناعم مثل الطحين بيجي نوعيته، وفيكن تستغنوا عنه بس أنا هسه بيعطي قرشة للقطايف. بنعمل بهاي الطريقة هاي. بعدين بنضيف لها 850 ملي تقريبا من المي، معلقتين قطر، وهذا اختياري كمان القطر، أنا بحط لها مشان تحمر العجينة أثناء القلي. يعني لازم هاي المرحلة يا بالخلاط يا بالمكسر حتى نحصل على عجينة ناعمة كتير مثل هاي العجينة. هاي الحشوة الأولى، عندنا حشوة القشطة مع القريشة. أنا رح نزل طريقة القشطة. أنا هي صراحة جبت القريشة جاهزة مع المسكربونة طبعا خلطتها، بس رح نزل طريقة القشطة إن شاء الله. برشلها شوية قطر، هيك صارت معنا جاهزة. الحشوة التانية هي عبارة عن جوز ورشة قرفة وشوية قطر. أنا حطيت السائل القطايف جوا قنينة مشان يسهل علي استعمالها، وبخشت البلاستيكة تبعها يعني الغطا تبعها مشان سهولة خروج السائل منه بسهولة، هيك أريح للشغل. شايفين شلون؟ بهالطريقة هاي أحمر السفل تبعها بهالطريقة. نجي على مرحلة الحشي. أول شي بنحشي القطايف عصافيري، بنحشيها بالقشطة ومنلتها بالفستق. هاي ما بتنقلها طبعا، هاي القطايف عصافيري بتتاكل هيك، طعمتها كتير طيبة. نحشي كل البقية هيك. أنا بحاول أسوي القطايف الصغار قطايف عصافيري يطلع معنا بهذا الشكل. هلا بنسقيه بالقطر. لقمتها كتير طيبة هاي. هي خلصنا من القطايف عصافيري. نيجي على القطايف اللي بدنا نقليهم بالزيت، نحشيها بالقشطة ومنسكر اطرافها منيح، لانه اذا خلينا اطرافها شوي مفتوحة لانه راح تفتح اثناء القلي، وهذا شي مو منيح، بيدخل الزيت لجوا القطايفة ولا الكب يعني بتصير. نحشيها فستق، نحشيها جوز، نحشيها جبنة، نحشيها قريشة، شو بتكون تنحشى. حتى في منه بيحشوها شوكولاتة كمان بتطلع طيبة. أنا هون حشيت كمان قسم جوز وقشطة، وحشيت كمان قشطة وفستق. شو بدكن تحسنوا تحشوها يعني شو بتحبوا. مثل ما قلتلكن لازم الأطراف تتسكر منيح منيح مشان ما تنفتح أثناء القلي. نجي على مرحلة القلي. لازم يكون الزيت غزير وحامي، ما بتاكل وقت، يعني 5 دقايق 4 دقايق هيك. هذا الشكل بعد القلي بنحطها محار المطبخ مشان ينشي الزيت كله منه. وهي المرحلة النهائية بنرش عليها القطر. أنا ما بحب أحطها جوا القطر، بتصير حلوة كتير، بتشرب قطر كتير، فبرش عليها القطر هيك بهالطريقة هاي، أخف وأحلى خاصة برمضان. شوفوا على المنظر ما أحلى. أنا رح نزل طريقة القشطة الكذابية إن شاء الله. صحتين وعافية يا رب.